السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة ان شاء الله هيكون تلبية لطلباتكم، وهو طبعا طلب ورغبة ملحة جدا في ان احنا نشرح حاجة او نشرح شال مثلث او مستطيل او كوفية بغرزة تصلح لاستخدام خيوط السميكة. ازاي نستخدم خيط سميك لعمل شال مثلث او مستطيل او كوفية بغرزة سهلة جدا وبسيطة وما تاخدش مننا وقت، وفي نفس الوقت تكون حلوة جدا زي ما احنا شايفين. شرحتها معاكم في فيديو تاني بشكل مستطيل زي ما احنا شايفين، او بشكل كوفية او لعمل شال مستطيل، وهنشرحها مع بعض النهاردة بشكل مثلث لعمل شال مثلث سهل جدا وبسيط باستخدام الخيوط السميكة زي ما احنا طبعا طلبتوا مني. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هدي خيوط بوجي، هي من خيوط الاستوكات، لكن طبعا احنا عندنا السماكه دي بتكون موجوده في خيوط كتير جدا، وبنات كتير طلبوا مني ان احنا نشتغل بالخيوط السميكه دي. اشتغل بالخيط اللي احنا شايفينه دوت مع ابره رقم 8 ملم، ودايما حاولي ان انت تكبري حجم الابره عن سمك الخيط درجتين. اول حاجه هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البدايه بس قبل ما نبتدي نشتغل حابه ان احنا نشوف مع بعض الباترون ده. الباترون بتاعنا بتاع الشال بتاعنا المثلث. في البدايه بنرتفع 1 2 3 4 5 6 سلاسل، والسلسله بتاعتي بيكون رمزها هو الشكل الدائري، النقط اللي انتوا شايفينها الصغيره دي الدائره دي. وبعد كده بسيب 5 سلاسل منهم وبروح لسلسله رقم 1 اللي هي تعتبر رقم 6 بالنسبه للعدد من فوق. هشتغل عمود سلسله عمود وعمود بلفه، بيكون عباره عن شرطه ونازل منها واحد، وزي ما احنا شايفين جواها شرطة مايلة. وبعد كده الناحية التانية ده عمود تاني. بعد كده باخد سلسلة، وفي النهاية خالص بشتغل عمود ب2 لفة. عاوزاكم تاخدوا بالكم من حاجة خالص في الشغل. تمام جدا. طبعا بداية الشغل عندي على اليمين، العمود اللي على اليمين خالص اول عمود بيكون ب2 لفة، واخر عمود عندي بيكون في السطر بيكون بردك ب2 لفة. اما الشغل الداخلي كله بيكون بعمود بلفة واحدة. زي ما احنا شايفين العمود بلفة بيكون حرف التي او شرطة ونازل منها واحد وعليها لفة مايلة واحدة. اما العمود باتنين لفة بيكون عليه خطين زي ما احنا شايفين، يعني عمود باتنين لفة. السطر الاولاني طبعا احنا اشتغلنا 6 سلسلة، سيبنا منهم 5 واشتغلنا في رقم 6 عمود سلسلة عمود، وبعد كده خدت سلسلة مسافة وعمود باتنين لفة في النهاية. رجعت ارتفعت 1 2 3 4 سلسلة، وفوق السلسلة اللي في النص تحت دي اشتغلت عمود سلسلة عمود. رجعت فوق اللي هي طبعا الصدفة الصغيرة اللي تحت اللي كان فوق السلسلة اللي تحت دي اشتغلت 3 عمود سلسلة 3 عمود. في الفيديو اللي فات كنا بنشتغل داخل السلسلة 9 عمود مع بعض من غير ما نعمل سلاسل مسافة. احنا مجرد النهاردة بس هنغير تغيير بسيط، بان احنا بنشتغل بدل 9 عمود بنشتغل 3 وسلسلة و3. هنروح فوق السلسلة اللي هي طبعا في النص هنا دي، بشتغل صدفة صغيرة مكونة من عمود سلسلة عمود. في النهاية خالص فوق السلسلة هنعد بقى 1 2 3 4 5 بشتغل عمود ب2 لفة. وزي ما اتفقنا مع بعض دايما يمين الشغل او بداية الشغل عمود ب2 لفة، ونهاية الشغل بيكون عمود ب2 لفة. برجع ارتفع 1 2 3 4 5، وفوق العمود ب2 لفة الاول بشتغل تاني عمود بلفة واحدة داخل نفس الفراغ. برجع فوق الصدفة اللي تحت الصغيرة، دايما ببدل الاماكن، يعني فوق الصدفة الصغيرة بشتغل صدفة كبيرة، وفوق الصدفة الكبيرة بشتغل صدفة صغيرة. الصدفة الصغيرة مكونة من عمود سلسلة عمود، الصدفة الكبيرة مكونة من 3 عمود سلسلة 3 عمود. رجعت رحت على طول للصدفة اللي بعدها، اشتغلت هي تحت كانت كانت كبيرة، اشتغلنا فوقيها صدفة صغيرة مكونة من عمود سلسلة عمود. رجعنا الصدفة الصغيرة اللي تحت اشتغلت فوقيها 3 عمود سلسلة 3 عمود. فوق العمود طبعا الاخير اللي هي رابع سلسلة عندي بشتغل عمود بلفة سلسلة عمود بلفتين. اخدنا بالنا ان احنا طبعا في نهاية السطر الصدفة دي تكون فيها عندي جزئين، جزء كان بغرزة العمود بلفة واحدة، واخر عمود كان بلفتين. يعني عشان كده قلت لكم تاخدوا بالكم كويس جدا معايا من النقطة دي. رجعنا ارتفعنا 5 سلسلة 1 2 3 4 5، وفي نفس الفراغ اشتغلت عمود بلفة واحدة. وبعد كده اشتغلت صدفة كبيرة فوق الصغيرة، وبعد كده صدفة صغيرة فوق الكبيرة، صدفة كبيرة فوق الصغيرة، وهكذا لغاية ما بوصل لنهاية الراوند بتاعي. بشتغل عمود بلفة سلسلة عمود بلفتين فوق السلسلة رقم 4، وبكرر دوت طبعا على مسافة الشال بتاعي كله المثلث. وده كان الباترون بتاعنا. اتمنى ان يكون سهل وبسيط واكون وضحته لكم بشكل بسيط. بسم الله الرحمن الرحيم. هسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء. بدخل طبعا بالإبرة بتاعتي داخل الفراغ، ألف الخيط وأخرج.
بشد طرف الخيط اللي هو في البدايه، بقفل عقده البدايه. هنرتفع 6 سلسله، وعشان ترتفعي سلسله بيكون عندك على الابره حلقه. بلف الخيط كده 1 2 3 4 5 6، بسيب منهم 1 2 3 4 5، وفي رقم 6 هنلف الخيط ونشتغل غرزه عمود بلفه واحده. واحنا طبعا ال6 سلاسل دول عباره عن عمود ب2 لفه وسلسله مسافه، وبعد كده السلسله رقم 6 هي اللي هنشتغل فيها. عشان تشتغلي عمود بلفه بيكون عندك على الابره حلقه، بلف الخيط لفه واحده بس لانه جاي من اسمه عمود بلفه واحده. بقى عندي كده حلقتين، هدخل في الحلقه الخلفيه من السلسله باك لوب. السلسله الاولى طبعا اشتغلناها، ورقم 6 بالنسبه للعدد. الف الخيط واخرج معايا كده 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج من حلقتين، باخد سلسله مسافه تاني في نفس الفراغ، بروح اشتغل عمود بلفه واحده زي ما احنا شايفين. ادخل الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، ارجع اخد سلسله مسافه، وفي نفس الفراغ هدخل واشتغل بقى المره دي عمود ب2 لفه، لاني بفنش السطر بتاعي، وزي ما اتفقنا مع بعض بدايه السطر ونهايه السطر فيها عمود بلفتين، داخل الشغل بتاعي عمود بلفه واحده. طيب عمود بلفتين بيكونوا ازاي؟ بيكون معايا حلقه على الابره كده 1 2، الفرق بينه وبين التاني ان احنا لفينا هنا الخيط مرتين. هدخل نفس الفراغ، الف الخيط واخرج، بقى معايا 4 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، اتبقوا 3، الف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2، الف الخيط واخرج من حلقتين. بعد ما خلصت السطر الاول بتاعي، السطر التاني بيكون 4 سلسله البدايه، 1 2 3 4، وبعتبرهم عمود بلفتين، وبلف شغل الناحيه التانيه فوق السلسله اللي في المنتصف دي اللي كانت مسافه ما بين هنا وهنا. هنشتغل صدفه صغيره مكونه من عمود بلفه سلسله عمود بلفه. الف الخيط وانزل من تحت السلسله، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، سلسله مسافه، وارجع تاني في نفس الفراغ عمود بلفه واحده. ما باخدش من فوق اي مسافات ما بين الصدفه والصدفه. فوق الصدفه اللي في النص دي هشغل بقى صدفه كبيره مكونه من 3 عمود بلفه سلسله 3 عمود بلفه في نفس الفراغ. 1 2 3. طيب هل كده خلاص خلصت؟ لا لسه، نكمل الصدفه بتاعتنا، سلسله والف الخيط وتاني في نفس الفراغ 3 عمود بلفه. 1 2 3. كده خلصنا الصدفه الكبيره. هيقابلني السلسله اللي هنا دي، بشتغل فوقيها عمود سلسله عمود، 1 سلسله تاني في نفس الفراغ عمود. طيب عندنا بقى رابع سلسله ارتفاع 1 2 3 4، هروح اشتغل عليها عمود ب2 لفه، يعني بلف الخيط 1 2 وبدخل في رابع سلسله عندي هنا اشتغل عمود ب2 لفه، بلف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين زي ما احنا شايفين كده الراوند بتاعي. طيب السطر اللي جاي بيكون ايه؟ برتفع 5 سلسله، وهو بقى السطر اللي جاي ده هو اللي بفضل اكرره على ارتفاع الشال بتاعي كله لغايه ما بوصل الى نهايه الشال والمقاس اللي انا محتاجاه. 1 2 3 4 5، بلف شغل الناحيه التانيه، هنلاقي قدامنا نفس المكان اللي احنا ارتفعنا منه، بشتغل فوق منه كمان عمود بلفه واحده فوق الفراغ رقم 1 تحت حرف الفي. وطيب ال5 دول عبارة عن ايه؟ عبارة عن 4 ارتفاع عمود بلفتين وسلسلة مسافة، وبنعمل كده كده كأني عملت صدفة صغيرة. هبص الاقي عندي ايه هنا؟ عندي صدفة اللي هي كانت فيها عمود سلسلة عمود، بشتغل فوقيها ايه؟ بشتغل فوقيها 3 عمود سلسلة 3 عمود، وارجع فوق الصدفة دي بشتغل عمود سلسلة عمود، يعني هنا بشتغل ايه؟ صدفة كبيرة. 1 2 3، وباخد سلسلة، وبعد كده تاني في نفس الفراغ 1 2
3. اصبح كده عندي خلاص كده صدفة صغيرة صدفة كبيرة. هيقابلني ايه؟ الصدفة الكبيرة اللي كان فيها 3 عمود سلسلة 3 عمود. في النص هنا هشتغل صدفة مكونة من عمود سلسلة عمود كده، 1 وسلسلة واحدة، وتاني في نفس الفراغ عمود. انا كده اشتغلت ايه؟ فوق الصدفة الصغيرة صدفة كبيرة، وفوق الصدفة الكبيرة صدفة صغيرة. وفي البداية كده كونا صدفة هنشتغل فيها فوق، وفي النهاية بردك هنكون صدفة نشتغل فيها فوق. احنا كده هنروح للصدفة دي اهي ونشتغل صدفة كبيرة. تلاقي ان هي صدفة صغيرة هنا عمود سلسلة عمود، يبقى فوقيها صدفة كبيرة. نبدل مع بعض الاماكن كده، 1 2 3 وسلسلة، وتاني في نفس الفراغ 3 عمود، 1 2 3 بالشكل دوت. بعد كده هبص الاقي السلسلة اللي عندي هنا دي، بروح بقى احنا زي ما احنا شايفين. بصوا الشكل بيبتدي طبعا هيبان ويوضح، بس مش هيبان معانا غير لما ايه؟ يرتفع اكتر من كده، لان هو لسه طبعا في البداية. بعد كده بنكمل ازاي يا بنات؟ بروح بقى للمكان اللي فوق السلسلة رقم 4، 1 2 3 4، وادخل واشتغل عمود بلفة واحدة في البداية وسلسلة، وفي النهاية بقى تاني في نفس المكان عمود ب2 لفة. وارجع اكرر اللي احنا عملناه في السطر دوت. برتفع كام سلسلة؟ 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، والف شغل الناحية التانية، وفوق نفس الفراغ هو بشتغل عمود بلفة واحدة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طيب اشتغلنا عمود بلفة واحدة. بعد كده هنبص نلاقي عندنا ايه من تحت؟ هنبص نلاقي احنا اشتغلنا طبعا فوق العمود ده، هبص الاقي عندي الصدفة اللي هي كانت عمود سلسلة عمود، صح كده يا بنات؟ فوق السلسلة اللي عندنا هنا دي هنبص نلاقي نفسينا بنشتغل ايه؟ بنشتغل بقى الصدفة الجديدة اللي مكونة من 3 عمود سلسلة 3 عمود، وارجع هنا عمود سلسلة عمود 3 عمود سلسلة 3 عمود عمود سلسلة عمود. عندنا هنا في النهاية هنبص نلاقي نفسينا 3 عمود سلسلة 3 عمود. وبعد كده في السلسلة رقم 4، 1 2 3 4، بشتغل ايه؟ بشتغل عمود سلسلة عمود ب2 لفة، وبكمل السطور بتاعتي كلها الجاية بنفس الطريقة البسيطة السهلة دي. وزي ما احنا شفنا النهاردة مع بعض، شرحنا مع بعض عملي وشرحنا مع بعض الباترون بردك. اتمنى ان يكون سهل وبسيط، وبكده بنكون اشتغلنا الغرزة بتاعتنا بشكل مثلث وبشكل مستطيل. اتمنى ان هي طبعا تكون سهلة وبسيطة وتنول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي، وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.